أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليه. سبحان الله أبد الأبد. سبحان الله الواحد الأحد. سبحان الله فرد الصمد. سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد.